السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيباتي، كيف حالكم وأحوالكم؟ بمناسبة يعني التحضيرات لشهر رمضان، اليوم تسوقت، رحت للسوق شريت. لازمان ما روحتش للسوق، روحت على خاطر هذاك اللحم اللي قالوا تاع 120 mille. ساعة كي دخلت عند مول الحانوت قال لي مدام جيتي متاخرة، الدعوة في دقيقته. المهم نقول مول الحانوت، نقول لها كي تجيب خلينا حقنا. المهم اليوم على بالك شريت هذا 45 mille. هذا يديروا فيه يعني اي حاجه. عندي واحد la recette غادي نديرها فيه، شريت على خاطر واحد la recette شفتها في اليوتيوب، ويديروا ثاني فيه ال madeleine. المهم وايضا شريت هذا تاع les tartelettes، هذو 1005 الحبه. ونعطيكم حاجه، وشريتها ثاني هذا راكم تشوفوا فيه، هذا على بالك يديروا به، ولو يديروا به الديول. غادي نسيي في رحبه يعني تاع النحاس، نشوفوا حنايا. وعندي واحد الدوباره غادي نديرها لكم. يعني انا لو انا ومن يعني نروح للسوق نشري طوماطيس، يعني الحريره تبغي طوماطيس الشيرات، ما واحد ما يقوليش ما تبغيش. ولا انا ما هكا علمتنا بلي نطحنوا الطوماطيس ونديروها في الباجه ونديروها في الفريج ولا في الفريجيدير. المهم انا وين ما نطلع نشري ونطحن كيما هكا، نطحنها. ومن بعد شوفوا شريت ثاني، شريت هادو، شوفوا شابين الشيرات. ندورو الرسوم تاع هذيكا انت خديجة شتو ماما يديروا فيهم الصوالح تاع كيما نقولوا حنا الحاجة اللي تبقى الماكلة. ولا انا اش غادي ندير فيهم الطماطم. انظرنا انظرنا ايتها الفتيات، اوف تبا، انظرنا كم هو جميل هذا المنظر. شوف غادي نديرها هكا وندسها في الفريغو تقعد على بالك، ولا في الفريجيدير ايضا، خاطش علاه رمضان راه قريب. وشريت les arômes، شوفوا هذو les arômes ما شاء الله. هذا الحانوت مقابل، تعرفوا شكون مقابل؟ السينما زاد، صديقي دائما يعني اشتري من عنده، يعني خاص بالحلويات. هذا تاع la vanille وهذا تاع الليمون، غادي ندير لكم ال tartelettes تاع الليمون ان شاء الله. وهذا ايضا تاع la vanille. يعني شفتوا بغيت ندير القريوش الوحدة، يعني صدقه عليا بغيت نديرها القريوش، عندها يعني عندها خو يعني فتوح، ان شاء الله نتمنوا لها الخير باذن الله. نديروا شوية خير الشيرات. وغادي نوريكم حاجة، اجوا تشوفوا نوريها لكم. نوريكم هذه راكم تشوفوا فيها الشيرات، ال panineuse. هادو على بالك انا ننصحكم ما تشروهاش شيرات. هذه Maxi Power، هذه على بالك درت فيها خطره يعني الطاكوس، درت فيها خطره وما عاودش، parce que علاه هذه كيما نقولوا حنا ما تحركش الطاكوس، ما تخليش يعني هذوك الخطوطه هكا يا وتخليها كاع النهار وما تحرقاش. مش عارفه علاه خادمينها هاك. وشريتها بالغلا، شريتها من عند وحده معسكريه، يعني تحية للمعسكر صحاب معسكر. شريتها 800 الف الشيرات. على بالك بغيت نبيعها، ولا انا بغيت نبيعها ومن بعد قلت لا نبيعها ثاني تحصل فيها هذيك المراة تدعي عليا تقول لي على بعتيها لي كيما هاك. والله ما نخليها غير كاش ما نقضي فيها ولا ندير فيها كاش حاجة ولا هذا مكان. هذه هي زيادة وفقط. انصحكم انكم ما تشروهاش الشيرات، والله يعني ما هيش صالحه يعني ال panineuse ماهيش صالحه للطاكوس. وانا نبغي الطاكوس الشيرات، ولادي يبغوا يموتوا عليه للاسف الشديد. على انا ننصح انك تشوفوا تشرو هذيك الصغيرة خير من هذه الكبيرة. هذه هي التدابير يعني تاع رمضان. شريت يعني les épices شريت، فهمتوا. وايضا رحت لداري، يعني كنت قد قطفت هذه الثمار. انا عندي اشجار الليمون واشجار البرتقال ما شاء الله. شوفوا يعني الخير. الله يومكم ليلتكم سعيدة، نعم وليس يومكم موفق، يومكم موفق يعني لغد بإذن الله تعالى. الله مع السلامة، شكرا جزيلا.